السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. انا كنمونطيه لكم وانا فرحانه وعجبني الحال وصراحه استمتعت بزاف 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 مع المتتبعات ديالي الغزالات اللي خدموا الوقت ديالهم وجاو باش يتلقاو هكا معايا وفي نفس الوقت يديروا واحد العمل اللي هو خيري، لان كما قلت لكم من قبل هذه المزرعه هذه كتحتوي مجموعه من الوليدات المتخلى عنهم. المهم قبل ما نبدا معكم الفيديو بغيتكم انكم تكملوا الفيديو للاخر، لان الارباح ديال هذا الفيديو هذا ان شاء الله يا ربي غادي تمشي لهاد المزرعه هذه لهاد الوليدات هادو، وبغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي عندكم في الواتساب كاملين. وشكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم وعلى الحب ديالكم وعلى الاعمال الخيريه اللي كتبغيو ديروا. هذا راه عمل خيري، الا مشيتوا حتى تفرجتوا في فيديو من الاول حتى الاخر اكيد غادي يستافدوا داك الوليدات. هو نورمالمون انا الفيديو ملي كنحطو كيجيب 10 دراهم، يعني 10 دراهم ماشي زعما شي حاجه اللي ممكن اننا نتبرعوا بها، ولكن الا درنا يد في يد وهذا الفيديو هذا تشاف كامل ان شاء الله يا ربي الارباح ديالو غادي تمشي لهاد المزرعه. ولا كان كيعجبكم بحال هاد الاعمال هادو ما عليكم الا تشجعوا وتخليوا لي كومونتير وتقولوا لي كيعجبكم، وان شاء الله كل مره نبقاو نعملوا شي حاجه بحال هكا. هاد الرومبوان هذا هو اللي كيدي للاشقار، لان بزاف ديال البنات كيقولوا لي فاين كاين هنايا المكتبه اللي معروفه. غادي تمشيو نيشان في هذا الطريق، انا تقلت لكم هنايا باش تمشيو معايا دقه دقه حتى غادي توصلوا. ها نتوما احنا ماشيين في الطريق ديال الاشقر، كتلقاو على يديكم الشمال كاينه مدرسه الشمس، هي اللي كتبان لكم دابا. ملي كتوصلوا للمدرسه ديال الشمس عاود كتزيدوا غير واحد شويه وكتلقاو المزرعه على يديكم ديال الشمال. راه عندكم الخطوطه متقطعين، يعني ممكن انكم تدخلوا من هاد الطريق هذه اللي انا كنوريكم دابا. صافي يعني ساهله، ما عندكم فين تلفوا تمشيو نيشان. كنتمنى انكم فحال هكا نهار السبت، انا باش تكونوا عارفين نهار الحد راهم ما كيكونوش فاتحين. بالنسبه لنهار السبت الاربعاء تديو وليداتكم يلعبوا، وفي نفس الوقت كما قلت لكم راكم كتساهموا في مع هاد الوليدات هادو بهاد الفلوس هذه اللي كتقطعوا تيكي وكتدخلوا. هانتوما هي لافير مكتوبه. صافي انا غادي نحبس هنايا حتى كتخوى الطريق وكنقطع كما كتشوفوا. ها هي ساهله، ما عندكم فين تلفوا، يعني راها الا تبعتوا غير هادشي اللي قلت لكم كتجيو لها نيشان. كاين فيهم عندهم هنايا واحد البارك فين كتباركي هكا الطوموبيل ديالك وكتمشي حتى كتسالي وكتجي. المهم نكمل معكم. كما قلت لكم هاد الفلوس هذه اللي كتقطعوه بها هي باش كيشريو للدراري الماكله ديالهم، باش الا مرضوا كيديوهم للطبيب الى اخره. المهم هما عندهم اللي فيكس، الدراري اللي تما فيكس تقريبا غير 10 هما اللي كينعسوا عندهم، يعني هذه كتسمى هي الدار ديالهم. كيباتوا هنا كيديروا واحد الاعمال هنايا ديال الانشطه ديالهم، كل واحد شنو الميول ديالو كيعمل الى اخره. وعاد عندهم 90 طفل اللي كيجي غير كيتغدى وصافي، يعني كيجي غير الفتره ديال الغدا هما اللي كيتكلفوا بهم كيغديوهم. صراحه واحد العمل اللي هو غزال بزاف. هنا كندير لكم واحد الجوله، وهذه هي المكان اللي غادي نجلسوا فيه ان شاء الله. اكيد جيت انا الاولى باش اللي جا يلقاني كاينه. صراحه استمتعنا بزاف بزاف. انا راني صورت لكم غير لقطات بحكم انني كنت جالسه جماعه مع المتتبعات، ما تلهيتش بتاتا في التصوير من غير واحد لقطات اللي هما خفافين خديتهم وغي من المكان ديالي، لان الصراحه واحد الجلسه لا تعوض، واحد الاحساس رائع. وما شاء الله كلهم غزالات وفنات وراقيات والادب والصواب، ما حتىش نقول لكم زعما بسم الله ما شاء الله. ربي يحفظكم وربي ينجيكم والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي. هنا كنا كنشربوا كاس داتاي ديالنا، وجبت معايا شويه ديال الغريبيه وفقاس، وكاين اللي جابوا وليداتهم هكايا حتى هما استمتعوا بالوقت ديالهم، بقاو كيلعبوا كيجريو في الطبيعه اكيد. وصراحه كما قلت لكم دازت واحد العشيه اللي هي غزاله بزاف. لكن وجه التحيه للانتصار متتبعه غزاله
هي اللي بقيت عاقله صراحه على سميتها. لان كتواصل معايا بزاف في الانستغرام. كنعتذر من الاخوات اخرين لان ما بقيتش عاقله على الاسماء بالضبط. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. ما نحتاجش نوصف ماشي ما نحتاج، ما قدرتش انني نوصف لكم هذا الاحساس هذا. ودابا كنبارطاجي معكم هاد الهديه اللي جابتها واحد المتتبعه، غادي نقول لها من هنا شكرا لك بزاف بزاف. الله يحفظك والله ينجيك والله يصلح لك وليداتك يا ربي وتشوفيهم كيف ما بغيتي. صراحه واحد الجيست اللي هو انا بالنسبه لي شي حاجه كبيره وكبيره بزاف، عرفتوا باش الانسان يتفكرك. راه شي حاجه والله ما نعرف. انا بعدا هكا دايره، يعني كنحس بواحد الاحساس اللي هو زوين بزاف. كما كتشوفوا جبت لي واحد الوريضه بمناسبه ديال عيد المراه، كانت 8 مارس راكم عارفين، وحنا كنا تلاقينا على ما اظن في 9 مارس. وجابت واحد الوريضه ورشه فيها واحد البارفان ديالها ما شاء الله ريحتها كتحمق. وغادي نقول لك صراحه هاد الوريضه غتبقاي تشوفيها دائما عندي، وعد مني. انا هكا كنحتفظ بزاف بزاف بالحاجات اللي كيجيوني وكنعطيهم واحد القيمه ما نحتاجش نقول لكم قداش. وجابت الشوكولا يا اختي، الشوكولا كيجيب الشوكولا ما شاء الله عليك حبيبه، ولا البنيته ديالك ربي يحفظها لك. انا كان هذيك هذا القليب هذا اللي بصح خارج من القلب وبصح كنبغيكم، ما عرفتش هذا احساس كنحس به. وغنوريكم عاود شنو جابت هنايا. صراحه عجبتني بزاف بزاف. شوفوا لي هذه فيها هكايا الاسم ديالي هنا مكتوب. صراحه مزيونه، نديرها هكا في يدي وتشوفوا كيفاش كتجي مزيونه. حتى هي كانت دايره وحده في يديداتها وجاتها غزاله ما شاء الله. ها نتوما شوفوا جايه فيها جوج ديال الالوان، الغوز والشيبي. جات زوينه هانتي. انا غنخليها في يدي وضروري غتبقاي تشوفيها ان شاء الله في يدي في الفيديوهات. وهذه جابتها لمريم، ها هي حتى هي مكتوبه فيها الاسم ديالها. ان شاء الله غادي نوصل ليها الامانه اكيد. صراحه عجبتهم الفكره اننا تلاقينا هكا وعجبهم حتى هذا العمل هذا. وكنتمنى انه يعجبكم حتى اللي قلت لكم ان الارباح ديال هذا الفيديو غادي تمشي ليه. واكيد غادي نزيد عليها شي حاجه وعاد غادي نديها لهم ان شاء الله يا ربي. وغادي نوريكم من هذا الفيديو هذا شحال جاب ديال الارباح، وغادي نديكم معايا لتما ان شاء الله. وغادي يجيو اعمال اخرى من هنا للقدام اللي غادي نعمل لهم واحد البرنامج وغادي تكونوا معايا حتى نتوما ونديروا يد في يد ونتعاونوا. علاش لا؟ صراحه طلبوا مني انني نرجع نعمل واحد اللقاء بحال هكايا في المزرعه، لان الصراحه استمتعنا وقلنا المره الماجيه غادي نجيبوا حتى الوليدات حتى هما يلعبوا هكا ويفوجوا. انا كنت غادي ندي معايا رهف وكنت ديتها، كانت غادي تستمتع بزاف لان واحد المتتبعه جابت بنيتات بسم الله ما شاء الله عليهم قد رهف، وكانت غادي تستمتع معهم. ولكن كانت مريضه ليا بزاف. ما عرفش هذا الوقت هذا الوليدات كاملين مرضين، يا ربي تشافيهم وتعافيهم. بالنسبه للناس اللي ما قدروش انهم يجيو اعتذروا لي في الانستغرام بحكم كانت عندهم ظروف معينه. غادي نقول لكم ما يبقاش فيكم الحال، ان شاء الله نعوضوها مره اخرى. وشكرا لكم بزاف بزاف. راه فحال جيتو يعني راه الحب ديالكم اكيد وصل. وغادي نقول لكم حتى نتوما راه فحال ساهمتوا معنا منين غادي تتفرجوا في هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله غادي نعملوا اعمال كما قلت لكم اخرى اللي غادي تجي سواء من الناحيه ديالي انا ولا من عندكم نتوما. يعني الا بغيتو هكا شي حاجه ديال الحوايج ديال الديكور، حيت هما عندهم غير الديكورات ديال وليداتكم ديال الازواج ديالكم. تقادوهم وتديوهم حتى نتوما بيديكم، راه كتبقاو تحسوا بواحد الاحساس اللي هو زوين بزاف باش كتعاونوا مع هاد الوليدات هادو. وخصوصا الا جلستوا وهضرتوا معاهم الى اخره. بحكم انا صراحه جلست معاهم وهضرت معاهم وتقربت منهم، راه سبحان الله يعني راه كتبقاي تحسي بواحد الاحساس اللي هو في شكل انا ما عرفتش زعما واش نتوما تقدروا انكم تجلسوا معاهم او لا. يعني ما عنديش فكره، ولكن انا يعني بحكم انني عندي تواصل مع الاستاذ ديالهم كنقدر انني نجلس ونهضر معهم الى اخره. هنا غادي يكون سالا الفيديو ديالي. كنتمنى ان يكون هذه الفكره عجباتكم وتخليوا لي الاراء ديالكم في التعاليق لانها كتهمني اكيد. وشكرا لكم بزاف بزاف على خداكم. كنبغيكم بزاف، كنتمنى لكم ايام
كلها مليئة بالأفراح والسرور والسعادة وواحد الطمأنينة تحسوا بها إن شاء الله يا ربي نتوما والعائلات ديالكم. كنبغيكم بزاف بزاف، تهلاو في راسكم. كان هنا غادي نختم معكم الفيديو، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله غادي نضرب لكم موعد في فيديو مقبل ان شاء الله يا ربي. تهلاو في راسكم، بسلامه.